عودة إلى فضيحة بيغازوس التي صنعت الحدث عبر العالم. الفضيحة ليست سابقة في تاريخ المخزن المغربي الحافل بالخيانات، وما اختفاء السياسي المغربي المعارض مهدي بن بركة عام 1965 إلا فصل من كتاب التجسس على قدماء القادة العرب في قمة الدار البيضاء. محمد سليم حمادي. Alors, est-ce que Israël a effectivement gagné cette guerre de 67 grâce à l'aide du Maroc? Eh bien, sans le Maroc, Israël n'aurait peut-être pas gagné la guerre des 6 jours. Alors, tout commence en 1965. لم يكن مدعوا، لكنه كان أبرز الحاضرين يومها على أجندة الملك المغربي الراحل الحسن الثاني. العام 65 يتأهب الزعماء والقادة العرب لعقد ثالث أكبر قمة عربية بالدار البيضاء المغربية. القضية لا تحتمل التأجيل، وجيش الكيان الصهيوني يزحف على فلسطين، وصار مرتزقته من جحافل شتيرن والأرغون على مشارف حدود عديد الدول العربية. أياما قليلة وقبيل موعد انعقاد القمة، فريقان من الشمباد والموساد التابعان لجهاز المخابرات الإسرائيلية يصلان إلى نفس الفندق المقرر أن يعقد فيه الزعماء العرب قمتهم. هنا تذكر عديد وسائل الإعلام بما فيها تلك الحليفة لنظام المخزن أن عناصر المخابرات الصهيونية اتخذت من الطابق الأخير مركزا للاتصالات السرية، المهمة التجسس على مجريات أشغال القمة. لم يكن ذلك سوى بترخيص من ملك البلاد الذي كان مرتبكا ومتواجسا، وكذلك يكون حال كل من يقبل على الخيانة. لأجل ذلك تطوع الحسن الثاني بنفسه لنقل تفاصيل مجريات ما كان يدور خلف أسوار قاعة الاجتماع حرفيا. Hassan II a tout enregistré en secret. Il n'a pas confiance dans les invités de la Ligue arabe. Et c'est vraiment sur la base de ces informations-là que Tsahal va lancer les premières opérations de la guerre des 6 jours en 67. Alors voilà un dirigeant arabe sunnite qui est censé être solidaire de ses homologues arabes. Pourquoi Hassan II a-t-il fait ce choix? Qu'est-ce qui l'a motivé? Alors ce qu'il faut savoir, c'est qu'avant déjà ce sommet, le Maroc et Israël entretenaient déjà des relations stratégiques. Hassan II avait accepté que des juifs marocains émigrent vers Israël, en échange de quoi Israël fournissait une aide logistique au Maroc, notamment en formant ses militaires. Et suite à cette opération, qui a vraiment été considérée comme le fleuron des renseignements israéliens, Israël est en dette vis-à-vis du Maroc. فور انتهاء القمة كانت التسجيلات قد طارت إلى عاصمة الكيان الصهيوني. هناك وظفت المعلومات توظيفا دقيقا. اندلعت حرب الأيام الستة، وكانت النتيجة صادمة للعرب. جيوش عربية مكشوفة أمام الجيش الصهيوني ومزيدا من الأراضي المغتصبة. إنها وبكل ألم النكسة العربية، بطلها وبكل بساطة شريد صهيوني سفاح وعميل مغربي. نكسة أوجعت العرب من المحيط إلى الخليج، فيما صار الحسن الثاني أو مفتاح إسرائيل كما يصفه الصهاينة أنفسهم بطلا بعمالته. حان وقت المكافأة، ولأن التاريخ سجل ويسجل أن العملاء والخونة يبيعون الغالي بأبخس الأثمان أو بلا مقابل حتى، وفي كثير من الأحيان فإن المكافأة الصهيونية لملك باع أمة بأكملها لم تخطر حتى على بال العدو. الساعة 4 عصرا العام 65، العاصمة باريس تزهو بنفسها كواحدة من عواصم الغرب الداعمة للحرية والانعتاق من الاستبداد. في واحد من أحياء المدينة كان يقطن المعارض المغربي المهدي بن بركة، واحد من أبرز رموز النضال الحقيقيين ضد الاستدمار الفرنسي، وذي شعبية جارفة في المغرب ومعارض شريف لمخزنها. لم يكن بن بركة الغالي على قلوب المغربيين وأحرار العالم يعلم أنه مكافأة الموصاد لمن تصفه عديد المراجع التاريخية بالخصم غير الشريف. تعددت إذن خيانات المخزن لذويه وذي القربى، وصار حكامه يجهرون بالسوء والعمالة. خيانات تنكشف بمرور الأيام وتسقط معها عديد الأقنعة،
ولعل أسوأها تورط نظام المخزن في واحدة من أكبر جرائم التجسس اهتز على وقعها العالم، واهتزت معها علاقات المملكة بدول العالم، وما خفي أعظم.